يوم سعيد عليكم حبايبي، معاكم إيمي من قناة يوم من حياتي. النهاردة إن شاء الله معانا ريفيو عن هاند بلندر التركي سيمبو. أنا اشتريته عن طريق سوق دوت كوم، وهقول لكم على تجربتي معاه إن شاء الله. كنت محتاجة ان انا اشتريه بقالي فترة، ببحث عنه، وكنت طبعا عايزة انزل اشتريه بس معرفتش بسبب الحظر والزحام في الاسواق الفترة دي عشان رمضان والناس بتشتري حاجة العيد. وطبعا مع انتشار الفيروس واللي احنا فيه، قررت ان انا اجيب البديل، وهو ان انا اشتريه عن طريق النت اونلاين. فبصراحة ما لقيتش قدامي غير ان اجرب لأول مرة سوق دوت كوم. وهقول لكم على تجربتي معاه. زي ما انتم شايفين الاول دلوقتي، محتويات الجهاز هو الكبة، وهي حجمها لتر ونص. ومعاها الجهاز، الموتور و1000 واط. علشان كده بصراحة أنا اتشجعت وجبته، لقيت إن سعره مش غالي، وفي نفس الوقت الواط بتاعه عالي. فهتبقى حاجة كويسة، وهو تركي بس تقفيله مصري. فبيبقى الحاجة فيه يعني زي ما جبنا تركي قبل كده وعارفين ان هو كويس، وانا سمعت عنه كويس، فقلت اجيبه عشان كده. ومعاه المضرب، ده الشفشق اللي هو حجمه 800 جرام، وده حجم كويس مش وحش. ومضرب اللي فات ده مضرب البيض خفاقة، وده الهراسة. والهراسة بتاعته ستانلس، يعني تنفع للبارد وللسخن. ومعاه القطاعة دي فيها 3 أسلحة: واحدة للتقطيع، واحدة للبشر التقيل، واحدة للبشر الرفيع. بشر اللي هو العريض وبشر رفيع. وده الكتالوج والضمان بتاعه. اقول لكم بقى على تجربتي مع سوق دوت كوم. انا شفته طبعا على سوق دوت كوم، فاتصلت بيهم وطلبته وخلاص تمام. وكان الكلام ده قال لي التسليم هيكون في خلال 10 ايام، وحدد الميعاد اللي هو كان يوم السبت 25/4. جالي، بصيت لقيتهم بيتصلوا بيا قبلها ب4 ايام، قبل يوم السبت ب4 ايام، كان يوم التلات تقريبا. وقال بيتصل بيا وقال لي احنا سوق دوت كوم، وجبت لحضرتك الهاند بلندر. بصراحة انا اتبسطت جدا وفرحت ان هم بصراحة استجابوا بسرعة قوي كده. بس صدمت، المندوب ما كانش عايز يجي للبيت، هو متصل من مكان قريب وعلى اول الشارع، والشارع طويل طبعا، ومستني مني ان انا انزل اقابله اخد منه الحاجه ده او ابعت له حد. طبعا رفضت وقلت له لا، انا طالبه حاجه اونلاين عشان ما انزلش، وكمان انا ما عنديش حد اصلا ينزل ياخده منك. فرفضت، فقال لي خلاص تاني يوم بكره هجيبهولك باذن الله الصبح. قلت له خلاص تمام. وقفلت معاه على كده، على انه يجي ويجيبهولي تاني يوم. ما جاش، عديت تاني يوم، جيت اليوم التالت اتصلت بيه قلت له حضرتك قلت لي ان انت جاي امبارح وما جيتش. فقال لي انا جاي لك النهارده، هتصل بيكي على اخر النهار ان شاء الله واقول لك ان انا جاي. قلت له تمام. بصيت لقيته بيتصل فعلا، وفي الاخر بيتصل وبرضه نفس الموضوع، عايزني ان انا ابعت حد على اول الشارع، وكمان مش اول الشارع ده، جه في منطقة تانية قريبة مني، عايزني اروح هناك اخد منه الهاند بلندر. طبعا رفضت لتاني مرة وقلت له انا طالبة الحاجة للبيت، يعني كان حاجة مش كويسة بصراحة يعني. وقلت له خلاص لو انت مش هتجيبه انا مش عاوزاه، خلاص الغي الشحنة والموضوع انتهى. وقدمت شكوى للشركة، بعت لهم، هم بعتلي، لقيتهم بعتلي رسالة بيسألوني يقولوا لي نتمنى ان الشحنة تكون وصلت لحضرتك وتمام. قلت له لا طبعا مش تمام. وبعت شكوى ان المندوب مرضيش يجي البيت، وانه عايزني اطلع استلمها من مكان قريب، وانا مش عايزة كده، انا طالبة الحاجة لباب البيت عندي وشاريها على اساس كده. طبعا ردوا عليا بعدها وقالوا ان هيتم حل المشكلة. عدى كام يوم، 3 ايام، عدى ميعاد الشحنة اللي هو كان يوم السبت. فقلت خلاص الموضوع انتهى، وبصراحة خلاص شلت الموضوع من دماغي، وقلت هشتريه من مكان قريب مني، او مش هو نفس النوع، كنت هشتري بديل يعني اللي هو جروهي. كان نفس الواط، وكبة اكبر، وبس مصري.
فانا قلت هشتريه بعد كده. جت بصيت لقيتهم بيتصلوا بيا امبارح، وبيقول لي ده انا واحد تاني مندوب تاني، وبيقول لي حضرتك الشحنه موجوده معانا وانا جاي اسلمها لحضرتك. فقلت له طيب تمام، بس حضرتك مش هتعمل زي اللي قبلك، انا عايزاها قدام باب شقتي. قال لي تمام وهتصل بيك وانا جاي. بس لقيته بعدها فعلا بيتصل بيا ووفى بوعده، وجابها لي لحد باب الشقه واستلمتها تمام. زي ما انتوا شايفين انا جربت كده الاسلحه بتاعه الهاند بلندر كلها قدامكم، شفتوا شغال ولا لا. وهنا انا بشيل الستيكر الحافظ ده البلاستيك من على الاسلحه عشان هغسلهم واجربها معاكم واوريكم البشر بيبقى عامل ازاي. هنا ده طبق اللي انا جربت فيه، جربت البطاطس والخيار بالسلاح بتاع التقطيع، وجربت البصل والجزر العريض بالسلاح العريض اللي هو البشر العريض، والجزر الرفيع ده بالبشر اللي هو الرفيع. انا شايفاها لحد دلوقتي كويسة والهاند بلندر كويس. لسه بقى هجرب معاكم ان شاء الله الكبة والمضرب، وهقول لكم على تجربتي فيهم عاملة ايه. بس هو لحد دلوقتي تمام وواسع وكويس، اتمنى اكون التجربة استفدتوا بيها.